بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. سؤال دائما بيتكرر: هل السيدات اللي حملوا عن طريق أطفال أنابيب هم بحاجة لقيصرية ولا ممكن يولدوا طبيعي؟ الجواب: اللي بيحدد طبيعة الولادة هي احتياجات الحمل وليس طريقة الحمل. بمعنى آخر، إذا الست حملت بأطفال أنابيب أمورها طبيعية والرأس نازل لتحت وما عندها ارتفاع ضغط ومشيمتها طبيعية وأمورها الثانية كلها وحجم البيبي سليم، أبدا أبدا ما في أي مانع أنها تولد طبيعي. بالعكس، أنا كتير بحمسهم يولدوا طبيعي. هذا بكمل سلسلة الأحداث، إنه هذا حمل سليم، حمل صحي، حمل ما ماله إشي وبالسلامة تولد طبيعي. لكن إذا كان في احتياجات تانية مثلا زي إنهم توأم، أو البيبي الأولاني نازل من مقعدته، أو لا سمح الله ارتفاع ضغط أو مشكلة في المشيمة، هذا اللي بيقرر وقتها حاجة القيصرية. أما بشكل عام أنا كتير بحمس الستات اللي حملوا سواء تلقيح صناعي أطفال أنابيب إنهم عادي يتصرفوا زي أي سيدة تانية حامل وتولد طبيعي. هلا بيجي بقول لك والله هذا حمل عزيز وهذا الجنين، كل الحمولات عزيزة وكل البيبيات إحنا بنحبهم وبدنا ندير بالنا عليهم، فما في أفضلية لهذا على ذاك. أول وآخر السلامة من الله سبحانه وتعالى، ونتمنى للجميع السلامة والعافية، ونلتقي قريبا. والسلام عليكم ورحمة الله.